السلام عليكم. ها أنا خرجت نحوس في الليل، جنيت وحدي، اضطرت صب. ها ذكرت بن عمار، خرجت وحدي كل هاي. ها والله لي ولا لي cauchemar. penalty هذيك على حياتي عمري ما ريت تفرجت في بلانتي كان هكاك. الفرضية الوحيدة لازمها تضيع انها تجي البر، هو جابها البر على خاطر شدد له ملاعبي، مش حتى جول شدد له، معناها تحطها له حتى بين رجليه تتمرك. والله العظيم تعقدت منها البلانتي هذيك، انا déjà بعدها خرجت. واللي زاد عقدني اني بركي روحت سالت حتى ال cage ما وصلنالوش بعد 10 دقائق، معناها شدد له يلعبوا ب10 وجول ملاعبي ما وصلناش لل cage، هذا زاد هبلني يعني. مازال يكور. Déjà ريتو اليوم في l'entraînement معناها في التصاور، هذا ينمو يهز دبش وحده وحده من غير ما يكلموا حتى حد، قسما بالله وماش ظالمينه déjà. هاي الى اللقاء.